لو انت ديفلوبر تحديدا، لو انت ويب ديفلوبر فانت غالبا سمعت عن حاجة اسمها API. طيب ايه هو ال API؟ مبدئيا كده عندنا نوعين من الواجهات: واجهة المستخدم User Interface، ودي الواجهة اللي بتكون ظاهرة لأي مستخدم وبيكون معروض فيها المحتوى والعناصر زي التكست أو الإيمجز أو فورمز حتى. النوع الثاني من الواجهات هو واجهة برمجة تطبيقات الويب Application Programming Interface، واللي بنختصره في كلمة API. ودي واجهة ما بتظهرش للمستخدم العادي، واجهة بيتعامل معاها المبرمج عشان يستلم ديتا أو يرسل ديتا المكان، وبيكون ال API هو الوسيط فيما بينهم، يعني عملية بوست وجيت. مثلا لو عندك موقع وفي صفحة تسجيل دخول باستخدام حساب جوجل، فهنا تستخدم API عشان تربط جوجل بالموقع بتاعك. اللي هيحصل انه موقعك هيطلب بيانات الحساب من ال API، وال API هيبعت الطلب ده لجوجل. جوجل هيرد على ال API بالبيانات اللي طلبها، بعدين يبعتها لقاعدة البيانات عندك في الموقع، وكده تمت عملية التسجيل بنجاح. ما استوعبتش الفكرة صح ولا أنا؟ مثلا لو انت عايز تعمل موقع يعرض منتجات موجودة في متجر معين والتفاصيل بتاعتها، هتعمل ايه؟ لو مطورين متجر عاملين له API، فانت بكل سهولة هتقدر تستخدم ال API وتربطه بموقعك، وقتها هتقدر تسحب بيانات المنتجات وتفاصيلها وتعرضها في الموقع عندك، زي الصور المنتج والسعر والوصف وإلى آخره. طب تخيل كده بقى لو ما كانش في حاجة اسمها API. لو انت شغال على سيستم كبير، فالسيستم هتلاقيه متقسم لبرامج صغيرة كلهم مربوطين ببعض بالاي بي اي. البرنامج الاول مربوط بالبرنامج الثاني بي بي اي، والبرنامج الثاني مربوط بالثالث بي بي اي، وكلهم مربوطين ببعض عشان يعملوا السيستم. لما السيستم بقى يحتاج يعمل عملية معينة، هيستدعي الاي بي اي الخاص بيها عشان ينفذها. وقت ما يحتاجش العملية دي مش هيستدعي الاي بي اي، وبالتالي البرنامج مش هيكون كبير ولا تقيل جدا. عرفت دلوقتي كان هيحصل ايه لو ما كانش في API؟ كان حجم السيستم هيبقى كبير وتقيل جدا، لانه كان هيبقى عبارة عن كتلة عمليات السيستم محتاج بعضها والبعض التاني مش محتاجه. لازم تبقى عارف انه ال APIs منها انواع، وبتتقسم على حسب ال communication level بتاعها. عندنا ال low level وال high level، واخر حاجة ال web service. معلومة كده على جنب لازم تبقى عارفها: اي ويب سيرفيس هو API، بس مش اي API هو ويب سيرفيس. ليه؟ لانه ال API العادي مش بيحتاج HTTP بروتوكول عشان يشتغل، اما الويب سيرفيس بيحتاج. بس كان هو ده ال API باختصار. كان معكم حمزة من قناة قناة الكمبيوتر. نشوفكم في الحلقة الجاية، وصلى الله على نبينا محمد، ومع السلامة.